كرة نارية هائلة التهمت سيارة في أحد طرق موسكو. انفجار ثم حريق نشب في المركبة نتج عن عبوة ناسفة زرعت أسفل كرسي السائق، وهنا كانت نقطة الوصل. داريا دوغن هي من كانت تقود السيارة، والشرطة الروسية تقول إنها قتلت بشكل متعمد. داري هي ابنة واحد من المقربين من فلاديمير بوتين، بل حتى أنه واحد من المؤثرين في أفكار الكرملين بشكل عام، وهو ألكسندر دوغن، أو ما يعرف بعقل بوتين، ولربما كان هو المقصود في هذا الانفجار. فمن هو وما هي قصته مع القيصر الروسي؟ في 21 من أغسطس عام 2022 أعلنت السلطات الروسية مقتل داريا دوغن ابنة الفيلسوف الروسي ألكسندر دوغن بتفجير استهدف سيارتها بإحدى ضواحي العاصمة موسكو. وبعدها بمدة قصيرة كشفت التحقيقات الروسية أن التفجير ناتج عن عبوة ناسفة زرعت في مقعد السائق استخدم فيها 400 جرام من مادة TNT. واتهم بعملية القتل ناتاليا فوفوك البالغة من العمر 43، حيث قال موقع روسيا اليوم إن ناتاليا هي من ضغطت على زر جهاز التحكم عن بعد. وكشف الموقع أنها كانت عضوة في الحرس الوطني الأوكراني، ومن ثم في كتيبة أزوف المتطرفة. تفاصيل أكثر كشفتها روسيا عن العملية، إذ قالت إن ناتاليا استخدمت ابنتها لمراقبة داريا بشكل عام، كما استعانت بسيارة من طراز ميني كوبر بلوحة تعود لجمهورية دونيتسك الانفصالية عند دخولها روسيا. ومن ثم استأجرت شقة في ذات البناء الذي تعيش فيه داريا. وبعد تنفيذ العملية كانت قد غادرت روسيا باستخدام سيارة تحمل لوحة أوكرانية دون أن تتمكن السلطات الروسية من القبض عليها. التحقيقات التي كشفتها روسيا أوضحت أن المستهدفة كانت داريا بشكل مباشر، إلا أن البعض أشار لفرضية خروج والدها معها في السيارة، إذ كان سويا في فعالية شعبية قرب المنطقة التي حدث فيها التفجير. لكنها في ذات الوقت تعتبر الذراع الأيمن لوالدها ألكسندر دوغن، والذي بدوره يعتبر واحدا من أشد المعارضين للغرب ومن أشد المؤيدين للحرب في أوكرانيا، هو وابنته حتى، حيث فرضت عليهم الولايات المتحدة عقوبات عدة منذ انطلاق الحرب. فمن هو دوغن عقل بوتين؟ أوكرانيا كدولة ليس لها معنى جيوسياسي. بهذه الكلمات كان قد تحدث عن أوكرانيا عندما سئل عنها تحديداً. هو رجل لا يرى في الاتحاد السوفيتي مثالاً أو حتى في الإمبراطورية الروسية، لكنه في ذات الوقت معجب بالتوسع والقوة التي حصلوا عليها، ويسعى منذ سنوات لبناء نظام سياسي وعالم جديد من خلال أفكاره. هو ألكسندر جيلفيتش دوغن، ولد في عهد الاتحاد السوفيتي عام 1962، ومنذ أن خط أولى خطواته في العالم بات فيلسوفا سوفيتيا ثم روسيا، ثم بات باحثا سياسيا اشتهر بلقب راسبوتين بوتين وعقل بوتين. فهو مؤرخ وأستاذ علم الاجتماع في جامعة موسكو سابقا، والمستشار السياسي والعسكري للكرملين، وفيلسوف القومية الروسية المتطرفة، والذي يعتبره البعض في الغرب أخطر فيلسوف في العالم. يتقن دوغن 10 لغات غير الروسية، ولديه العديد من الآراء المثيرة للجدل، كما يعتبر ضد الإنترنت وسيطرة التكنولوجيا الحديثة، بالإضافة لكونه فيلسوفاً لديه آراء متحفظة بشأن اللاهوت والأديان. دوغن وحسب رأيه فإنه يرى أن هناك 3 نظريات سياسية أثرت في العالم والعصر الحديث، وهي الليبرالية والشيوعية والفاشية. ويعتبر الولايات المتحدة زعيمة الليبرالية في العالم التي توفر الحرية الفردية والسوق الحرة. وعلى الرغم من انتصار الليبرالية على الفاشية عام 1945 وعلى الشيوعية عام 1991، إلا أنها من وجهة نظره تواجه أزمة قاتلة حالياً،
وتواجه الموت المحتوم لأنها تحاول تحرير نفسها من التفكير العقلي وقيود العقل التي ينظر لها الليبراليون على أنها فاشية في ذاتها. كما أن باعتقاد دوغن أن الليبرالية تحاول تحرير أعضاء الجسد من سيطرة العقل. ويلخص دوغن في النهاية أن النظريات الثلاثة ميتة، ولذلك يطرح النظرية السياسية الرابعة التي بدورها لا تركز على الفرد أو العرق أو القومية، وإنما تركز على الوعي الذاتي الإنساني الذي همشته التكنولوجيا. ونظرا لأن الوعي الذاتي يختلف من فرد لفرد ومن ثقافة لثقافة، فإن العالم لا بد وأن يكون متعدد الأقطاب بدلا من قوة عظمى واحدة هي الولايات المتحدة. كما أن نظريته تتعارض مع التوجه نحو إقامة حكومة عالمية تقودها النخبة العالمية التي تضم مدراء الشركات العالمية الكبرى، الذي يقول عنهم دوغن إنهم يسعون لحرمان الناس من الشعور بالكبرياء وقهرهم أمام متطلبات شركاتهم. دوغن كان قد تنبأ بأن الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتمية، ودعا الرئيس الروسي فلاديمير بوتين حينها إلى التدخل العسكري في شرق أوكرانيا لإنقاذ السلطة الأخلاقية لروسيا على حد وصفه. من جانب آخر وصف دوغن بأنه العقل المدبر وراء ضم الرئيس الروسي لشبه جزيرة القرم، ومن ثم أعلن أن الخطوة التالية هي التدخل العسكري في شرق أوكرانيا، والذي يسميه بانتظام نوفوروسيا، والذي يعني روسيا الجديدة، وهو التعبير الذي استخدمه بوتين أيضا بعد ذلك. وكان دوغن يعتقد أن الروح الروسية قد أيقظها الكفاح الانفصالي هناك، والذي أطلق عليه اسم الربيع الروسي. ومن جانب آخر تساؤل دوغن أين موقع روسيا في هذا العالم المتعدد الأقطاب، إذ يرى دوغن أن روسيا يجب أن تقود الاتحاد الأورو آسيوي، لذلك أسس الحركة الأورو آسيوية الدولية لتحقيق هذا الهدف بنفسه، وبات هو قائده وزعيمه منذ تأسيسه. الاتحاد الأورو آسيوي وفق آراء دوغن هو أقاليم الاتحاد السوفيتي السابق، وفي القلب منها روسيا، ومن ثم جاءت السيطرة على شبه جزيرة القرم خطوة في هذا الاتجاه لتوسيع الاتحاد. وعلى عكس ما يرى الكثير من المنظرين الروس، فإن دوغن يرى في خصم روسيا جهة مختلفة، إذ يرى أن خصم هذا الاتحاد الأورو آسيوي وروسيا ليس الولايات المتحدة، وإنما حلف الشمال الأطلسي الناتو الذي يضم العديد من الدول الأوروبية قرب روسيا، بالإضافة لوجود اتفاق بين الدول الأعضاء على مساعدة بعضهم بعضا في حالة وقوع أي هجوم مسلح. وفي الواقع أسس الناتو لمواجهة التوسع السوفيتي عقب الحرب العالمية الثانية ومنع تمدده في العديد من الدول في أوروبا الشرقية. لذلك يراه دوغن اليوم عدوا مستمرا في مواجهة روسيا وحلفائها باعتبارها وريثة الاتحاد السوفيتي المنهار. كما يعتبر أن التاريخ يدور حول الصراع بين القوى على مستوى امتلاك النفوذ البحري والقاري. والغريب أنه قد فرح سابقا لانتصار رئيس أمريكي، إذ يرى أن فوز ترامب برئاسة الولايات المتحدة عام 2016 جاء بمثابة انتصار على التوجه العالمي الذي مثلته هيلاري كلينتون، وبمثابة ثورة من قبل الشعب الأمريكي ضد التوجه العالمي، واعتبره بداية الطريق لسقوط الليبرالية العالمية بشكل كلي. دوغن ومن قبل انطلاق الحرب الروسية الأوكرانية اعتبره الكثيرون عقل بوتين الحي والرجل الذي يخط مخططات الكرملين دائما. فلطالما أطلق دوغن الأقوال والمشاريع وكان الكرملين ينفذ بعدها بمدة، أو حتى يطلق ذات المسميات والأقوال. وعلى الرغم من كون دوغن كان من المعارضين لنظام يلتسن السابق في روسيا، لكنه ومنذ وصول بوتين للسلطة بات من أشد مؤيديه ومساعديه، واعتبر بوتين الرجل الذي سيعيد هيبة روسيا وماضيها من جديد أمام الغرب. وبين هذا وذاك بقي دوغن الفيلسوف المرعب للعالم الغربي، والرجل الذي تراقبه واشنطن وعديد العواصم الأوروبية لتعرف مخططات بوتين القادمة. فماذا سيفعل دوغن بعد اغتيال ابنته في قلب موسكو؟